اللهم إن هذا هلال شهر وقد ورد وأنت أعلم بما فيه من الإحسان فاجعله اللهم هلال بركات وسعادات كاملة الأمان والغفران والرضوان وماحية الأخطار في الأحيان والأزمان وحامية من الأزاف اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان من غير أن نرى دمعة حبيب ولا فراك غالي ولا استمرار مرض لقريب اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين اللهم بلغنا شهر رمضان ونحن في أحسن حال وأعن اللهم على صيامه وقيامه يا رب العالمين اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متزلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعزم فيما عندك رغبته اللهم عزم سلطانك وعلى مكانك وخفي مقرك وظهر أمرك وغلب جندك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لزنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك اللهم اخفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غناء اللهم ارحم من رأس ما له الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وزل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا تقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت أركان كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي غلبت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الزنوب التي تهتك العصم اللهم اغفر لي الزنوب التي تنزل النقم اللهم اغفر لي الزنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الزنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الزنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل زنب أزنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم يا حي يا قيوم يا زجلال والإكرام اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت واغضي عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يغضى عليك آمن بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت به أعلم أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت بعدهما اللهم إني أسألك يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا يا رحيم الآخرة ارحمني برحمتك اللهم ارزقنا لزة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك غير ضالين ولا مضلين وغير مفتونين اللهم ظلنا تحت ظلك يوم لا ظل لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله العدل اليقين لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير اللهم اخفر للمسلمين جميعا الأحياء منهم والأموات وأدخلهم جناتك وأعزهم من عذابك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد